غليتوا القهوة ولا لسه؟ إذا لسه ما غليتوها اعملوا وقف للفيديو وقوموا اعملوا لكم فنجان قهوة وقعدوا استمتعوا بفيديو اليوم. عن جد بيستحق كتير انكم تقعدوا وتتفرجوا على هالمناظر الحلوة، وخصوصا رح افاجئكم بأحلى طريقة ألواح الشوكولا بالمكسرات. وهلأ بقلكن يا مساء الورد يا أحلى متابعين وأحلى أصدقاء ومشتركين، نورتوا قناتي، يا أهلا وسهلا فيكن. للمتابعين يلي موجودين بغازي عنتاب، هذا المشتل بجانب حديقة جالي بارك. كتير المشتل حلو وراقي، ومثل ما عم بتشوفوا الورد اللي فيه سجادة، شو بسموه انتو، السجادة ما شاء الله من جميع الاشكال موجودة. مكان جدا راقي وحلو، وحبيت هيك اعمل فيه جولة. الصراحة الجولة كانت كتير حلوة وطويلة شوي، صورت لكم كتير مقاطع بس عملتهم لجزئين لأنه رح يطول الفيديو. هلأ رح أخذكم معي على المترو، رح ورجيكم أنواع خل التفاح يعني مو بس خل التفاح، كل أنواع الخل الأورجانيك، ورح ورجيكم كمان نوع الخل يلي فيكم تشربوه مشان نفخة المعدة وهالقصص. أخذت هي القنينة. والكشك ماز الكونسروا ما بعرف اذا مجربينه انتو ولا لا، كيف طعمته؟ بتنصحوني جرب ولا كيف؟ طيب ولا مو طيب؟ وهذا الرف لو يصح لي شيله هيك بحاله ما بقول لا، بس مع الاسف الاسعار كتير غالية. الشوكي من البرعوم لحتى تكبر وتصير هيك قرص مثل ما انكم شايفين. هدف بجيتي على مول المترو هو الشوكولا والخل التفاح الأورجانيك طبعا اللي هو العضوي. وكانت الغاية اني اخذ شوكولا سوتلو يعني بالحليب، بس ما لقيت مع الأسف، كلها دارك وسوت بس. وافضل ماركة موجودة فينا نستخدمها بتركيا الكوفارتر، ماركة كتير حلوة. وبيجي بعدها الكونفيسري كمان ماركة حلوة، بس الافضل الكوفارتر، وخصوصا يعني الاولكر. ما هي ذاتها الاولكر يلي اخذتها من كوفارتر فهي كانت دارك يعني غامقة. في انواع شوكولا كتير، بس هي فينا نستخدمها يعني في شوكولا بتوصوا عليها من على النت، بتبقى حبيبات وبتبقى نسبة زبدة الكاكاو فيها عالية. فينا نعمل منها تيمبرينج، طريقة التبريد اللي هي بتفيدنا مشان ما تسيخ معنا الشوكولا بعد ما نصنعها. فالصراحة لقيت الأولكر 200 جرام هي أنسب شيء للكمية اللي أنا محتاجتها، بس مثل ما قلت لكم دارك كانت يعني، وكمان بيتر نسبة السكر فيها أقل من الوسط. ففي عندكم فورم موجود فيه النسب المئوية من السكر ومن زبدة الكاكاو ومن هالقصص، هي موجودة كلياتها، بتقرأوها أنتو. الأفضل انكم تطلعوا عليها قبل ما تشتروا الشوكولا. مثل ما شفتوا أصدقائي اكتفيت بلوحين شوكولا، كل لوح بيساوي 200 جرام من أولكر، هي ذاتها من كوفارتر، ماركتها كتير طيبة.
بنصحكم فيها إذا حبيتوا تعملوا شوكولا بالبيت، فلازم تكون خام، ما تشتروها من المولات. هلأ بيلزمني القوالب. ما عندكم قوالب جاهزة، فينا نعمل هالطريقة يلي عم بتشوفوها قدامكم. علب العصير الصغيرة يلي عم بتشوفوا كيف عمال بقصهم بالنص، كتير بنصحكم فيهم. أفضل شي تستخدموهم لطالما ما في عندكم قوالب. وبعد ما بنقصهم مشان ما يضل عنا بقايا عصير، بنغسلهم بالشكل اللي انتم عم بتشوفوه، بعدين بنصفيهم وبننشفهم كتير منيح. هلا شوفوا كيف طريقة التنشيف. بالرغم ما بشرب من هذا العصير، بس كرمال الشوكولا بيومها جبت 4 عبوات. فعملت تقدير، يعني قلت بكفيني 4 عبوات ضرب 2 رح يساووا 8. وبالفعل يعني طلع القياس اللي أنا حاطته في بالي بمكانه، بس زاد عندي نص واحد، يعني سوت 7 ألواح. عم ورجيكم الشكل النهائي نطفوا، وكيف هلأ رح تشوفوا كيف رح نشفهم. أول شي نشفتهم بالمحرمة مثل ما انكم شايفين. كتير لازم ننشفهم بشكل منيح، ما بدنا أبدا نقطة مي بالزوايا. بعد ما خلصت تنشيفهم لضمان ما يكون في رواسب مي نهائيا، شوفوا شلون عم دقون. كتير مهمة هالمرحلة، كتير كتير مهمة. وبعدين بتحبوا تفتحوهم على الهواء، بتحبوا قبل بيوم انتوا وقتكم تعملوا شوكولا قبل بيوم نشفوهم، او مثلا مستعجلين افتحوا عليهم مروحة او حطوهم على الهواء. هلا بدي اخرزهم بالخرازة. بحال ما توفر عندكم خرازة، فيكن الإطار بلزاق تلفوه. ما في كمان لزاق، فيكن كمان تستغنوا عن اللزاق والخرازة، بس عم بعطيكم الطريقة الأفضل دائما. وبالنسبة للمكسرات، مثل ما شفتوا أول الفيديو حطيتهم بالفرن على درجة حرارة 90 تقريبا، من فوق ومن تحت شغلت مشان يتحمصوا ويعطوا نكهة أطيب. يفضل وقتكم تعملوا شوكولا ألواح إنكم تحمصوا المكسرات بالفرن، ما بيلزم ولا أي دسم، يعني سمن أبدا، زيت أبدا، بس بالفرن على الناشف بتحمصوهم مشان ياخدوا طعمة ونكهة أطيب. هلا مثل ما عم تشوفوا لازم نكسر الشوكولا لجزيئات صغيرة مشان يسهل علينا تذويبها. درجة حرارة الشوكولا ما بدي اياها اكتر من 55، يعني تتراوح ما بين 45 وما بين 55، مو اكتر ابدا. هذا الشيء بعدين بالفيديوهات القادمة بحكي لكم ليش ما لازم يكون اكتر من هيك. طريقة التدويب هي حمام بخاري أو بالميكروويف. إذا بالميكروويف كل شوي بتطالعوا بتشوفوا درجة الحرارة تبعوت الشوكولا، ما بدنا إياها أبدا أكتر من 55.
بحال متوفر عندكم بالبيت الترمومتر فيكم تقيسوا درجة الحرارة المئوية من خلاله. أما إذا مو متوفر، حتى تشوفوا آخر حبة شوكولا دابت، بتشيلوا الشوكولا من على الحرارة مباشرة وبتبلشوا بالصب. ومشان تطلع عنا القوالب متساوية، بناخد الوزن الأقرب إلى 50. مثلا أنا أخدت 50، 49، 48، ناقص جرامين زائد جرامين ما بيأثر. طبعا الأدوات يلي عم بتشوفوها، كونه أني كنت صاحبة مشروع، ومو بس لأني صاحبة مشروع، يفضل لكل ست بيت عندها مثلا هواية بالطبخ، عندها هواية بالحلويات، لازم تتوفر كل هالأدوات بالبيت. يعني أسعارها مو غالية، مقبولة كتير. أنا برأيي إنه الأفضل نستخدم دائما بأكلاتنا، مثلا أي شيء بدنا نعمله، الميزان، مقياس الحرارة، كلياته شيء بيساعد على انه يكون طريقتنا ووصفتنا ناجحة. اقل شيء مو 100%، 75%. ما بعرف من المشتركين اذا حدا متابعني على الانستغرام، هديك الصفحة موجود فيها كل اعمالي، هي عن الكيك وعجينة السكر، وحتى كمان ادوات التقطيع اللي بنقطع فيها عجينة السكر، كله موجود عندي. السباتيول، هالقصص هي كلها موجودة. لحتى كنت بدي كبر المشروع اكتر، بس الصراحة لظروف يعني شخصية وقفت عن المشروع وكملت باليوتيوب. قلت فيد الناس ان شاء الله من خبرتي، وحتى بيضلوا بالقناة ذكرى او حتى لاولادي. ومو بس هيك، من شي فترة احد من اصدقائي واحد من اخواتي ببعتوا لي على طريقه، مثلا اني ضايقين عندي اكله طيبه، بقول لهم بقناتي، ما تسالوني ولا على شيء، روحوا على القناه وتفرجوا. بعطيهم رابط الفيديو المطلوب وبقعدوا بتفرجوا. فإن شاء الله ما في خسارة بقناتي أبدا. أنا كتير حابة مشروعي، إذا ما كان بالمستقبل ربحي فهو أكيد ربح لعائلتي وأهلي وأصدقائي المقربين المحبين لإلي. مثل ما عم بتشوفوا، طريقة توزيع المكسرات كتير مهمة، ما هي بالكترة أبدا، لأنه لازم ننسق من جميع الأشكال والألوان اللي موجودة عنا. الفيديو حبيت أسرع لكم إياه ولا أقطع منه ولا مقطع، مشان ما يفوتكم شيء أبدا. وبعد ما خلصت التشكيل بهالتناسق هاد، رح حطهم بالبراد حوالي ساعتين، بكون بردوا. وملاحظة كتير صغيرة، ما بننسى بعد ما نحط المكسرات نغطسهم بإصبعتنا تقريبا، يعني نص تغطيسة تقريبا. وهلأ سيداتي سادتي، وصلنا للرتوش الأخيرة لمسك الختام، الأمبلاج. الأمبلاج يلي رح أعملكن إياه كتير ظريف وكتير أكابر وراقي جدا، فيكن تعتمدوه لمناسباتكن، أفراحكم بالأعياد، حفلاتكن. كتير بسيط وكتير حلو. بنصحكم نصيحة، هالأدوات اللي عم تشوفوني عم استخدمها والمستلزمات للأمبلاج، خلوها دائما عندكم بالبيت، أو فيكم تجيبوها كل فترة والتانية تجيبوا شي، مثلا مثل الخيطان، مثل الريبان، الساتان، يعني هالقصص هي لازم على طول متوفرة عندكم. بحال بأي لحظة خطر في بالكم تعملوا شي، يكون كل شي موجود. وبصراحة هدول أنا ما بنقطع منهم أبدا. هيك مثل ما عم بتشوفوا، بعد ساعتين ثلاثة طالعتهم من البراد، يا سلام يا سلام. ولكن بما أنه درجة الحرارة عنا عالية كتير، لازم تشتغلوا بسرعة. يعني بنصحكم كل لوح لوحين تطالعوهم أول بأول تشتغلوا فيهم. فأنا مشان عم صور طالعت لكم إياهم كلهم. شايفين كيف عم بيطلعوا؟ ولا أحلى من هيك طريقة ولا أسهل من هيك. حتى يعني خليتكم تستغنوا عن شراء القوالب. صراحة هيك قوالب ما في منها هون، حتى بمحلات مستلزمات الكيك ما بتلاقوا منها، بس من على النت.
لازم نكون كتير حذرين بقلب اللوح، نوسع شوي الأطراف، وبعدين ننزله مثل ما عم بتشوفوا بهالطريقة هاي. طبعا كل ما كنا حذرين أكتر كل ما تلافينا موضوع كسر اللوح أو تخريب الشكل تماما. على فكرة فيكن تعملوا أشكال كتيرة، فيكن تعملوا شكل الدوائر، فيكن تعملوا مستطيل، فيكن تعملوا مربع، فيكن تعملوا أشكال عشوائية. كمان العشوائي كتير منظره حلو وببقى أصغر، وبالذات إذا في عندكم مثلا بالمناسبة تبعوتكن إنه في عندكم أشخاص كتيرة بتوفي معكم أكتر الصراحة، لأنه مو معقول مثلا اليوم أنا عازمة 50 شخص يعني يكون هذا الحجم كله. هذا الصراحة الحجم يعني أشخاص قليلة، مو كتير، مثلا 7 5 بيستحمل، ولكن أكثر من 10 لا، ما بنصحكم تعملوا هالأحجام أبدا. فيكم تعملوا أشكال عشوائية بتطلع منظرها كتير حلو وكتير كيف بدي أقولكم يعني سهل. ولهون أصدقائي وصلنا لآخر الفيديو. بحب أتشكر كل مين عم بيحط لمساته الحلوة بالتعليقات. كل فيديو ثابت وجوده، عن جد شكرا لك من قلبي أو إلك من قلبي، إن كان شاب أو صبية. طبعا الأقرباء حلو تعليقهم، حلو لايكهم، بس
بتفرح أكتر وقت اللي بيثبتوا وجودهم. أما الصديق، الناس اللي انت بتعرفهم واللي ما بتعرفهم، وقت بحطوا لك لايك وتعليق، فهذا بيسوى كتير عندي، عن جد قيمته كتير كبيرة عندي. شكرا لكم من القلب، بحبكم. انطروني مع فيديو جديد رح يكون كتير فيه اكشنات حلوة. لأول مرة بصور لكم هيك قصص، وإن شاء الله رح يكون فيها إفادة. تمنياتكم إلي بالخير، وبتمنى لكم كل خير. سلام.